ضربات الجزاء ما بين المنتخب الوطني ونيجيريا. هنا العينة هو الاول. الله، شوف جابها لاصقه، جابها لاصقه، ما فيهاش. هنا عاود زق الاخر، زيد هنا شدها بونو. الله، وهنا راه الدراري يعني كيواسيو إيغامان على ذاك الهدف اللي ضيع. زيد سيدي، شكرا سي. راه كاين يعني. الله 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 الله، هذه هي اللي ردت فيها الروح. هو بن الصغير غادي يدخل فيها السم، ما كانش داكشي ديال اللعب. شوف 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 شوف، ها القن، الله تجبد معاها، خذ راحتك وفرحنا سيدي. ما شاء الله ما شاء الله. هنايا اشرف حكيمي، الله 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 الله، باريس سان جيرمان. زيد اخويا، زيد زيد زيد. واش شوف الطريقة باش غيسجل مرتاح. شوف شوف، ضربه بسيطة وهذاك المشكل غادي يخرج من الجول كاع. الله، كيطلب المساندة. السلامة السي بونو، هذه هي اللي قتلاتهم صافي. الضربة التالية سي بونو مكالمي، كاين لا غوات لا والو، مكالمي بشوية صافي، ما كثيرش فيه الهضرة وما كيتحرك ما كيدير حتى حاجة. حق لك ان تفرح يا الركراكيس، عندك الحق اخويا الركراكي، من حقك تفرح. نصيري هذا الشيء اللي دار كاع في هذا الشيء كامل، ها واش دار، ها هو السقا في القند. زيد يلا زيد يلا زيد. الله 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 الله، ما شاء الله ما شاء الله. على سلامتنا سيدي، على سلامتنا، الحمد لله. الكاس غيتكون ديالنا ما فيهاش الهضرة ان شاء الله. والنهائي ضد السنغال. الله الله الله، وقلتها لكم قلتها لكم قلتها لكم، قلت لك باللي بينالتيات ولا 1-0 صافي، هادشي اللي كاين. ما شاء الله ما شاء الله.